السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معي فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل طاقية للبيبي سهلة وبسيطة، وأتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أشتغل بلونين بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، بيكون ده سمك الخيط مع إبرة رقم 3.5 ملم. الموديل ينفع بناتي وينفع أولادي، يعني تقدري تعمليه للجنسين زي ما انت حابة، بس مع اختلاف الألوان. تختاري الألوان الخاصة بالبنات وبتشتغلي بيها، وبتختاري الألوان بردك الخاصة بالأولاد وتشتغلي بيها. بالنسبة طبعا للون اللبني والأبيض ممكن تمشي ولادي أكتر منها بنات، يعني أنا شايفة إن لون اللبنيات والأزرقات وكده بيمشوا ألوان أولادي أكتر. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي على 2 من الأصابع، بسيب مسافة من الخيط وأبتدي أكون دائرة سحرية. ألف الخيط بالشكل ده وأجيبه عكس بعضه وألف تاني للخلف وألف إيدي الناحية التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى وأسحب الحلقة التانية من تحتها وألف إيدي الناحية التانية، وخرج الخيط من على ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بتحافظي عليه عشان تقفلي الدائره السحريه، اما طرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما ابقى اشتغل داخل الدائره السحريه، لو اشتغلت فيها دلوقتي هتقفل، يعني هتفك معايا، مش هتنفع ان احنا نشتغل فيها، لازم نقفلها. علشان اقفلها بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. بكده بكون عملت سلسلة. السلسلة دي هتكون جزء من ارتفاع السلاسل اللي احنا بنبتدي بيها شغلنا. هشتغل داخل الدائرة السحرية 12 غرزة عمود بلفة، لكن طبعا سلاسل الارتفاع مش هعتبرها معايا من العدد، هرتفع كمان عليها سلسلة واحدة بس وهعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع. داخل الدائرة السحرية هبتدي اشتغل 12 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده لانه عمود بلفه واحده، اصبح معايا حلقتين زي ما احنا شايفين. بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج، اصبح معانا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منه كده. 1 2 3، وبكمل لغايه ما يكون معايا 12 عمود بلفه. كده بقى معانا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. أكمل العمود الأخير يبقى معانا 12 عمود. في النهاية خيط البداية ببتدي أشده، بقفل منتصف الدائرة زي ما احنا شايفين. وبفضل دايما ان احنا نشتغل بالنسبة لطواقي البيبي او اي طاقية انت حابة يكون الفراغ اللي في المنتصف فيها ضيق، تشتغلي بالدائرة السحرية او الدائرة البديلة للدائرة السحرية اللي هي بتكون دائرة السلسلتين، انك بترتفع سلسلتين بتسيبي واحدة وبعد كده بتبتدي تشتغلي في السلسلة اللي هي طبعا رقم 2. هبتدي في اول غرزة اشتغلتها، السلسلتين ماليش علاقة بيهم، بروح لاول غرزة تحت حرف الفي واخلي معايا كمان خيط البداية واقفل، ادخل اقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اعمل تزايد على السطر كله، يعني هبتدي ارتفع سلسلتين ودايما هيكونوا مجرد سلاسل ارتفاع علشان خاطر مكان التقفيل يكون نظيف معايا، يعني بداية السطر ونهاية السطر تكون نظيفة معاكي وما فيهاش اي فراغات وما فيهاش يعني الخط ما يعوجش معاكي ويتنوا ماشي جهة اليمين او جهة اليسار وانتي شغالة. لا، عايزين الشغل يكون حلو ونضيف. فوق كل غرزة بشتغل انكريز تزايد، يعني بشغل فوق كل فراغ مرتين 2 عمود بلف. بسم الله الرحمن الرحيم. كده 1 في نفس الفراغ لان السلسلتين دول مجرد الارتفاع. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 ادخل في الفراغ اللي بعده. 1 2، والعدد معاكي هيزيد هيتضاعف، هيكون بدل 12 هيكون عندك 24 غرزة عمود بلفة. بكمل فوق كل غرزة 2 غرزة وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بقى معايا 24 غرزة عمود. في أول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة فوق حرف الفي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بردك لسه السطر اللي جاي مستمرين في التزايد، 1 2 سلسلة، لكن التزايد في السطر دوت هيكون فين؟ دايما يا بنات خدوا بالكم من طريقة التزايد. التزايد عندي بالنسبة طبعا لقاعدة التزايد في الدائرة بيكون عندي في آخر غرزة أنا كنت عاملة فيها التزايد، يعني أنا عندي تحت أهو، بصوا نسيبنا هما الاتنين الاولانيين باينين واضحين على فكرة. انا عندي دي اول واحدة، لا مش بشتغل فيها التزايد، شايفين اخر واحدة؟ يعني انا عندي دول 2، اول واحدة طبعا مش هشتغل فيها التزايد، اخر واحدة اشتغلت فيها تحت التزايد بتكون رقم 2 عندي اهي. فدايما العدد الزوجي بتاعك اخر واحدة منهم هي اللي بتشغلي فيها التزايد.
يعني السطر دوت هبتدي اشتغل الغرزة الاولى فوقيها غرزة واحدة، والغرزة التانية فوقيها غرزتين. اول غرزة فوقيها عمود واحد، والغرزة التانية انكريز يعني تزايد، يعني بشغل فيها مرتين، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ اتنين، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. بصوا تاني كمان بعيد او بكرر شرحي. انا عندي تحت اتنين فيه، يعني كنت شغلاهم في فراغ واحد يعني تزايد. اول واحدة طبعا مش هينفع اشتغل فوقيها التزايد بتاعي، دايما التزايد بتاعي في السطر اللي بعده بيكون في اخر واحدة انا شغلاها فيها تزايد، وهي طبعا بتكون دي. يعني اول واحدة بشغل فيها غرزة واحدة، تاني واحدة اللي هي بتكون اخر واحدة من التزايد هي اللي بيكون فوقيها التزايد الجديد في السطر اللي انا فيه، واحد، كمان مرة اتنين. طيب حد بقى يشوف هنا السطر اللي جاي هيكون التزايد عندي امتى؟ بصوا اهو، انا اول غرزة طبعا ما فيهاش تزايد، فبالتالي هشتغل فوقيها غرزة واحدة بس، ده مكان التزايد. اول غرزة برضك هشتغل فوقيها غرزة واحدة بس، اخر واحدة في التزايد عندي هنا اهو هيكون عندي فيها فوق غرزتين. تمام يا بنات؟ دي القاعدة او طريقة التزايد في الدائرة، انك دايما اخر غرزة بتشتغليها هي اللي بيكون فيها تزايد عندك. وبالنسبة برضك لقاعدة التزايد في الدائرة، ان دايما لما بكون بعمل تزايد لازم اخر غرزة يجي فيها عدد زوجي من الغرز، ما يكونش فردي. لو انت اشتغلتي لقيتي ان اخر غرزة عندك فيها غرزة واحدة يبقى عندك مشكلة في العدد، وترجعي تراجعي العدد بتاعك تاني. برضك تالت قاعدة عندنا في التزايد في الدائرة، ان عدد الغرز اللي بتبتدي بيه هو نفس العدد اللي بيزيد معاكي في كل سطر. نرجع تاني نكرر. غرزة، بسم الله الرحمن الرحيم، اول غرزة فوقيها غرزة واحدة بس، تاني غرزة فيها انكريس تزايد يعني بشغل فيها مرتين، واحد، وفي نفس الفراغ اتنين، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها، ولسه السطر اللي جاي مستمرين في التزايد لغاية ما اوصل طبعا لحجم القرص طبعا اللي يكون مناسب لسن البيبي. برتفع سلسلتين، وزي ما قلنا بقى مع بعض تحت اول غرزة بشغل فوقيها غرزة واحدة بس، تاني غرزة اهي بشغل فوقيها غرزة واحدة بس، تالت غرزة وهتكون اخر واحدة في التزايد اللي عندي تحت بشغل فوقيها مرتين، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ اتنين، وبكرر عمود عمود عمودين انكريز يعني تزايد، بشتغل فوق الفراغ مرتين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكده بكون وصلت لنهاية السطر، وكمان وصلت ايه هوقف التزايد في المرحلة دي، لان القرص بتاع الدائرة بتاعي وصل للمقاس المحدد طبعا الخاص بسن ايه البيبي حديث الولادة، من سن يوم لسن 3 شهور. قفلت بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها، وبعد كده هبتدي اوقف التزايد، يعني بشتغل غرزة فوق كل غرزة بدون ما اعمل تزايد تاني. طيب يا رندا، لو حابين نعمل الطاقية اكبر مفيش مشكلة، زودي التزايد لغاية ما توصلي لقطر الدائرة الخاص بالفئة العمرية اللي انت بتشغلي لها الطاقية. وطبعا مقاسات الطواقي كلها بشرح طبعا ازاي تقدري تحددي المقاس للبيبي او للشخص اللي قدامك سواء بالغ او بيبي. حتى لو الشخص مش قدامك تقدري تستخدمي الجدول، وتقدري كمان تستخدمي المقاسات لو الشخص قدامك، انك بتقيسي قطر الدائرة وبتعملي بعد كده معادلة بسيطة كده موجودة طبعا في الفيديو الخاص بمقاسات الطواقي، وتشتغلي بعد كده عليها. بناخد طبعا قطر الدائرة. قطر الدائرة ده يعني بيكون مقاس القرص اللي انت بتشتغليه. لما بتبتدي بتقيسي بتيجي مثلا من هنا، ولازم تعدي من على اللي هي طبعا المركز الدائرة نفسه، تمشي المتر بتاعك لغاية ما يوصل لنهاية الدائرة. بتشوفي عدد السنتي المطلوب منك وبتشتغلي، ولما بتوصلي للسنتيمتر دوت خلاص بتوقفي التزايد وبتبتدي تشتغلي الطاقية زي ما احنا هنشتغل دلوقتي. برتفع سلسلتين، وفوق كل غرزة خلاص بقى بوقف التزايد، يعني بشتغل غرزة واحدة بس، واحد، فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة واحد. بالشكل دوت هتبتدي الطاقية تقوس معايا وتديني طبعا شكل الطبق، عفوا يعني على التشبيه، بس بتديني الشكل المقوس للطبق. عمود فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بقفل فوق أول غرزة بغرزة منزلقة، ولو شفنا الشكل طبعا بصوا خلاص بعد ما كان مفروض هو خلاص اتحول معايا لان هو بدأ يقفل بشكل الطاقية. ببتدي اشتغل بالشكل دوت
سطرين كمان بنفس اللون اللبني بنفس الطريقة، ان عمود فوق كل عمود يقابلني، وفي النهاية بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة، وبعد كده ببتدي ارتفع سلسلتين واشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل السطر ده والسطر كمان اللي بعده وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين اصبح عدد السطور معايا 1 2 3 4 5 6 7. عملنا في اول 4 سطور تزايد، وبعد كده اشتغلت 3 بدون تزايد. في المرحلة اللي جاية هبتدي اغير للون الابيض. في اخر غرزة عندي ببتدي اشتغلها بيكون عندي حلقة بلف لفة واحدة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2. اخر 2 هسيب بقى الخيط دوت وابتدي اجيب الخيط الجديد، هسيب منه مسافة واقفله عقدة بداية، الف حلقة على الهواء اقفلها عقدة بداية، واسحب الحلقة من الحلقتين اللي عندي على الابر. ابتدي اشد خيط اللون اللبني زي ما احنا شايفين، اضيق الغرزة عشان ما اكونش واسعة معايا. هدخل فوق اول غرزة اشتغلتها وهخلي معايا اطراف الخيوط اللي بخفيها معايا على الابرة، اقفل بغرزة منزلقة. بالشكل ده بكون خلصت اخر غرزة عندي واضفت اللون الجديد زي ما احنا شايفين. وممكن اقفل بغرزة منزلقة بنفس اللون، وبعد كده ابتدي من الحلقة الموجودة عندي على الابرة اسحب اللون الجديد. 1 سلسلة، ارتفعت 1 سلسلة لان المرة دي هبتدي اشتغل بغرزة النصف عمود، ومجرد بس السلسلة دي هتساعدني بس تكون مجرد سنادة ليا للغرزة اللي هشتغلها. فوق كل غرزة بشتغل غرزة نصف عمود واحدة. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، عندي على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم ال3 مع بعض، وفوق كل غرزة بشغل غرزة نصف عمود واحدة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بكمل غرزة نصف عمود فوق كل غرزة تقابلني لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم. في نهاية السطر بروح لأول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي، بقفل بغرزة منزلقة وابتدي ارتفع سلسلة واشتغل تاني في نفس الغرزة غرزة نصف عمود، وفوق كل غرزة نصف عمود بشتغل غرزة نصف عمود زيها لغاية ما بخلص السطر كله. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص خلص السطر بتاعي. بروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي والسطر اللي بعده هما اخر سطرين هيكونوا معايا في الطاقية، وبشتغلهم بغرزة الحشو. برتفع سلسلة وداخل الفراغ بتاعي بدخل بدون ما بلف الخيط على الابرة ولا حاجة يا بنات، يعني انا كده عندي حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم، وفي كل غرزة بتقابلني بدخل اشغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة وارتفع سلسلة، وفوق كل غرزة بشتغل غرزة كمان. هشتغل السطر دوت وكمان سطر بعد منه وارجع لكم نشوف الطاقية بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين الطاقية بتاعتنا خلاص انتهت، وكمان وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. اتمنى يكون الفيديو النهاردة سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل الله يسا امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر طبعا نزين الطاقية بتاعتنا باي شكل احنا حابينه. لو انت هتعمليها بناتي ممكن تعملي لها وردة او فيونكة او اي حاجة طبعا انت حباها، او اي ديكور اكسسوري تشبكيه في الطاقية، او زرار، مجرد زرار بس دائري كده تحطيه على الطاقية بتاعتك. وممكن تعملي كمان الاشكال الصغيرة بالكروشيه زي مركب، سمكة، اي حاجة انت حباها تقدري تزيني بيها طاقيتنا النهاردة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.